حسام حسن غفلنا في ماتش الزمالك بتاع حسم الدوري وراح منزل القائمة بتاعة المنتخب. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قبل ما نبدأ الفيديو المصلي على النبي، صلى على النبي واحد لله. لو بتتفرج على الفيديو ده في وقت صلاة روح صلي وبعد كده ارجع اتفرج على الفيديو. كابتن حسام حسن امبارح في الماتشات والمعمعة واحتفال الدوري والكلام ده راح مغفل الكل وراح منزل القائمة بتاعة المنتخب للمشاركة في كأس العالم. انا مش موجود غير ان انا اقول لكم حاجه. طبعا قايمه ظالمه قوي، ظالمه قوي. حسام حسن ظالم، واصلا بصوا من الاخر حسام حسن ده مش مدرب. وهتشوف كوره، هتشوف لعب زي الزفت في كاس العالم. بس هي مجموعه سهله. اول حاجه الشناوي وشوبير، محمد الشناوي يعني، وشوبير والمهدي سليمان ومحمد علاء. انا اول مره، اقسم بالله انا اول مره اشوف في حياتي فريق واحد بيتاخد منه الحارس والحارس البديل بتاعه. طب الشناوي بيلعب؟ لا. طب اصلا الاهلي، جمهور الاهلي شايف ان الشناوي حلو؟ لا. طب اي جمهور في مصر شايف ان الشناوي حلو؟ لا. بتاخد الشناوي ليه مع جماهير؟ ما هو كده هو. بص، شوبير احسن من الحارس دلوقتي، كده كده شوبير اللي هيلعب. بس في احمد الشناوي احسن من محمد الشناوي عموما يعني. في بسام احسن من الشناوي. اي حارس في الدوري المصري احسن، هيبقى احسن مليون مره من الشناوي. بصيت بص كده على خط الدفاع، ما لقيتش فيه محمد اسماعيل. استغربت قوي يا محمد اسماعيل. من احسن المدافعين دلوقتي في الدوري المصري مش موجود مش موجود في القايمه. قلت يمكن احطه خط وسط، ما الله اعلم. دورت في خط الوسط ما لقيتوش برضه. طب فين محمد اسماعيل؟ طب ليه ما يتاخدش محمد اسماعيل؟ ليه؟ عشان ياخد مين؟ مش الله اعلم يعني مين اللي هيبقى احسن من محمد اسماعيل. تعالوا نشوف القائمه فيها مين. القائمه فيها محمد هاني، طارق علاء، تمام. حمدي فتحي اللي هو نص ملعب واخده مدافع ليه؟ انا مش فاهم يعني من قله المدافعين عندك واخد حمدي فتحي مدافع؟ من قله المدافعين عندك يا عم. رامي ربيعه وحسام عبد المجيد وياسر ابراهيم. ياسر ابراهيم اللي خلاص بلاش نتكلم. عموما رامي ربيعه وياسر ابراهيم وحسام عبد المجيد. محمد عبد المنعم اللي هو اصلا غايب عن الملاعب بقاله فتره طويله، وفتوح وكريم حافظ. قايمه اقسم بالله العظيم يعني مش تجيب كلين شيت، قايمه تجيب جلطه من الاخر. نيجي بقى لنص الملعب، تمام. القايمه فيها لعيبه كتير برضو. دورت على محمد شحاته ان انا الاقيه، استغربت. قلت يمكن احطه في الدفاع، رجعت تاني ادور في الدفاع ما لقيتوش. طب حاطط محمد شحاته فين؟ مش عارف. المهم قائمة نص الملعب: مروان عطية، مهند لاشين، دونجا. دونجا اللي هو اصلا فريقه بالدرجة التانية، دونجا ما بيلعبش الماتش كله. محمود صابر، زيزو، تمام. زيزو، ونحط تحت زيزو مليون خط. اللي هو بياخد على الاداء زيزو ما يبقاش موجود اصلا. لو بياخد على مثلا وضع الفريق نفسه برضه زيزو ما يبقاش موجود. لا، زيزو يبقى موجود لو بياخد على وضع الفريق. امام وتريزيجيه ومصطفى زيكو. انا لحد دلوقتي في ثلاثة بس هم اللي يستحقوا لحد دلوقتي في نص الملعب. هو مروان عطية ومهند لاشين وتريزيجيه. في اللي انا قلتهم كلهم بعد كده جايب ابراهيم عادل وهيثم، هيثم حسن ومحمد صلاح. نخش بقى. بص، الكارثة الكبيرة بقى خط الهجوم. خط الهجوم كابتن حسام اللي لا يفقه شيء عن الكرة جايب مين؟ جايب عمر مرموش وأكتاي وحمزة عبد الكريم، تمام. احنا لو هنبص بص كده على هدافين الدوري الممتاز، الدوري المصري، دوري النايل العظيم العريق، البريمير ليج، ايجيبشن بريمير ليج، هنلاقي مين هداف الدوري؟ احمد ياسر ريان لاعب البنك الاهلي ب 12 جون تقريبا او ب 12 جون، ولسه ليه ماتشات تانية. يعني المجموعة الصعود خلصت ماتشات، تمام. احمد ياسر ريان الهداف مش واخده. اسامة فيصل مش واخده.
مصطفى محمد، سيبك من مصطفى محمد بقى مش واخد مصطفى محمد، شوف. وسوح الراجل تسويحة وحشة، قال له روح اعمل تأشيرة ومش عارف ايه عشان هناخدك ومش عارف ايه، وعمل التأشيرة وما خدوش. واخد لاعب ناشئ وهيحرقه كده، بيحرقه. سيبك من اللي بيقول لك ده كده بي اسمه ده، كده بيحتك وما بيحتكش، مفيش حاجه اسمها كده، ده كده هيحرقه، هينزله. اي مدافع هياخده هيحطه في جيبه. الماتش ده نزل ما عملش فيه حاجه، الجمهور هو ده اللي بيلعب مش عارف فين، هو ده اللي بيعمل ايه. انت كده بتفشخه حرفيا. سيبك بقى من اللي يقول لك هيحتك بمرموش ويحتك بمحمد صلاح، ده كلام اعلام وملوش لازمه. واقطاع عبد الله يعني طبعا، يعني ايه، اقطاع عبد الله احسن من ناصر منسي، تمام. احسن من اسمه إيه ده، احسن من هداف الدوري ده اسمه ايه، احمد ياسر ريان. احسن يعني اسمه إيه ده، اقطاع عبد الله احسن من مروان حمدي بتاع بيراميدز. يعني ما شاء الله، يعني انت ليك نظرة فجرة. ده نظرتك يا كابتن حسام، بلاش كابتن انت ولا كابتن ولا نيلة، نظرتك يا حسام يا حسن فجرة في الكورة. اقسم بالله، اقسم بالله العظيم، انت محظوظ ان انت رايح مجموعة بزراميط، تمام. ولو المنتخب رايح من غير مدرب هيصعد بيها، وانت هتصعد عشان انت اتملطت اول ما لعبت ضد السنغال. اتملطت، بقيت ملط، مش حاجة. وهتبان قدام قدام بلجيكا، هتبان قدام الفرق التقيلة. فبس، انت شايف ايه بقى؟ يعني ده انا قلت لك وجهة نظري دلوقتي، انت بقى من وجهة نظرك انت شايف ايه؟ ايه تقييمك للقايمة دي؟ انا تقييمي للقايمة دي ككل اديها 3 من 10. ده من وجهة نظري. انت بقى قول لي في الكومنتات مين اللعيب اللي انت شايفه ان هو اوفر ريتد بالنسبة لحسام حسن، ان حسام حسن جايبه هجايص وهبد وعبط وخلاص. ولو وصلت لحد هنا اضغط لايك الجميل، اشترك لو انت مش مشترك، صلي على النبي. طبعا احمد ربنا على كل حاجة ربنا اداها لك. مش معنى ان انت في أزمة دلوقتي ما تحمدش ربنا. انت ممكن يكون في حاجات انت مش حاسس بيها دلوقتي تحس بيها بعدين ان هي كانت نعمة فعلا. الحرية لوحدها دي نعمة. يعني الحرية لوحدها، وان انت بتتحكم في ان انت رايح فين وجاي منين، مش محبوس في مكان، دي نعمة. البيت نعمة، الأسرة نعمة، عينك اللي انت بتشوفني بيها دي نعمتين. اللي انت بتشوف عموما وان انت بتشوفني انا نعمة، العبد لله بلاش انا، نعمة تانية. ودنك اللي بتسمعني بيها، تسمع المايك الجميل ده بيها، نعمة تانية. تليفونك اللي بتشوفني بيه نعمة. انت لو قعدت تدور احمد ربنا، وقول الحمد لله يا رب. واعلم ان انت لو ما اشتركتش يبقى الشيطان اللي منعك. قول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم واشترك. سلام.